Welcome to American Pulse. Our episode tonight, we come out from Carnegie Hall in New York, one of the most important musical halls that a lot of famous artists had played music in this hall. We're very proud to introduce Muhammad Shams, who's a very young Egyptian artist. He's really talented and he's doing a performance tonight with ones and more than one of the very difficult pieces for Beethoven and Mozart and other very famous classic musicians. We're very proud that Muhammad is an Egyptian guy, and attendance, there's no seats available. All tickets were sold out. Welcome to the show.
ومعانا سعادة السفير عمرو أبو العطا. ازي حضرتك؟ الله يخليك، ثانك يو، شكرا. حضرتك السفير الدائم للبعث الدائمة للأمم المتحدة، مش كده؟ انا مندوب مصر الدائم في الامم المتحده. تمام. حضرتك النهارده حضرت الايفنت بتاع محمد شمس، قول لنا رأي حضرتك ايه في والله احنا كلنا فخورين بيه طبعا. حضرتك شفت القاعه كانت مليئه على الاخر، والتسقيف ما وقفش، يعني الترحيب بيه بعد كده ما وقفش لاكثر من مره، ودي حاجه طبعا احنا كلنا طبعا فخورين بيها، وان شاء الله يعني يغني في احسن ويلعب بيانو في احسن كمان من الكارنيجي ان شاء الله. ان شاء الله. هو كمان الواحد الحقيقه لما بيحضر حاجات زي كده بيحس بفخر انه مصري. اكيد طبعا، ما انا بقول لك احنا كلنا فخورين بيه، وفخورين احنا مصريين كلنا، وان مصر فيها فعلا من المواهب زي محمد شمس اللي كلنا بنفخر فيها، وان شاء الله يمثلنا في اماكن اخرى باذن الله. ان شاء الله. شكرا لدعمك الدائم بقى للامم المصريه في امريكا. الله يخليك، شكرا جزيلا. ميرسي. شكرا. وطبعا معانا سعاده السفير احمد فاروق القنصل العام في نيويورك. ازي حضرتك؟ اهلا بيكم، شكرا. الحقيقه دايما نشاط الجاليه هنا واضح جدا عن سفارات كتير في العالم، فايه راي حضرتك في الكلام اللي بيتقال ده؟ بص، هو الجاليه هي اللي بتقوم بكل حاجه، احنا بس يعني بنبقى لينا دور داعم لهذه الانشطه، والجاليه في حد ذاتها يعني مش محتاجه اي يعني دعم، لان هي قادره على القيام باي دور. بس احنا الحقيقه بنلاقي حضرتك متواجد دايما في كل الايفنتس ديت، ودوت بيدي دفعه وتشجيع للناس يعني. هو الحقيقه ده دور اي قنصل عام او اي قنصليه، ان هو تشجع الناس وتشجع الجاليه بتاعتها انها تقدم احسن ما عندها. والجاليه هنا الحقيقه مش بقولها مجامله، يعني الجاليه هنا الجاليه كلها يعني من الناس العظماء اللي هم يعني شقوا طريقهم بنفسهم واثبتوا نفسهم في مجتمع صعب، المجتمع الامريكي، والنهارده خير مثل على هذا الكلام يعني. ايه رايك في محمد شمس؟ محمد شمس ده موهبه شابه، موهبه تستحق يعني اكثر مما هي فيه، لان هو العرض اللي شفناه النهارده واتمنى ان تكون سجلت منه بعض القطع، يعني احنا سجلنا منه جزء كبير. يعني مش رايي انا يعني كرجل هاوي، ولكن رايي، عارف ان حضرتك بتلعب بيانو كويس. لا يعني مش شرط، انما راي المحترفين اللي كانوا في القاعه من المواطنين الامريكيين ان هو موهبه تستحق الرعايه، وان هو بدايته مبشره جدا. وبعدين الأهم من كده إن مثل هذه الفاعليات بتعطي رسائل عدة للمجتمع الأمريكي، يعني القاعة ممتلئة عن آخرها، معظمهم أو 90% منهم مواطنين أمريكيين ومسؤولين أمريكيين ومن وسائل إعلام أمريكية. لما يجي مواطن مصري زي محمد شمس يلعب ريسيتال بيانو زي ده، بيدي رسالة ان مصر الثقافة فيها على اعلى مستوى، ان بيغير الايمج بالظبط. وهو ده يعني هم دول حقيقي محمد شمس، وزي اللاعبين ابطال السكواش وغيره وغيره من الشباب المصري، بيدقوا يقولوا ان مستقبل مصر واعد وقادم، وان هم دول السفراء الحقيقيين لمصر. هل تفتكر ان شاء الله ممكن يبقى عندنا بيتهوفن مصري يعني؟ ده ان شاء الله، ان شاء الله، يعني لا تستهين بالطاقة البشرية الجبارة الموجودة في مصر، هيخرج منها يعني ما لا نتخيله في المستقبل ان شاء الله. نصيحة حضرتك ايه لاولاد الجالية اللي عايزين يعملوا حاجات ومش عارفين؟ يعني عايزين يعملوا حاجات تحسن الايمج بتاع مصر في العالم، ويا اما مش عارفين يا اما مش بيشتغلوا مع بعض، يعني نصيحة حضرتك؟ انت قلت النصيحة وانت بتقول هو العمل الجماعي هو اللي بينقص هذه الجالية. كل واحد في الجالية دي متميز جدا على المستوى الفردي، على المستوى الشخصي، وناجح جدا، ولكن العمل الجماعي التيم وورك اللي هو اتعلمتوه كلكم هنا في امريكا، كيفية انك تعمل داخل فريق، هي ده اللي ناقصنا، وده اللي احنا القنصلية بتحاول يعني قدر ما تستطيع انها تحققه. طيب احنا قابلنا حضرتك في كذا ايفنت، يعني كلمة صغيرة بقى عن امريكان بالس، ايه رأيك في البرنامج؟ بص، انت رجل مجتهد، والبرنامج بتاعك بيخطو خطوات يعني سريعة الى الامام، وكل حلقة فيها تميز عن الحلقة اللي قبلها، وانا كل الدعم ليك يا مايكل ان شاء الله. دي شهادة نعتز بيها. ميرسي خالص يا سعادة السفير. انا المتشكر يا مايكل، الف شكر.
معانا طبعا الفنان محمد شمس. يعني you made us very proud tonight. خلتنا فخورين بمصر وبالمصريين. حاجة يعني خرافة. مبروك و congratulations. شكرا جدا. ميرسي جدا. محمد انت ابتديت امتى تلعب بيانو؟
من 23 سنة. بس ده كتير. كتير قوي يا محمد. انا كنت لسه بسأل ناس كتير، هل انت كان في حد من اصحابك هنا واقف بقول له هل محمد عارف at all levels in your life كنت عارف ان انت هتبقى بيانست وكنت بتحب البيانو وابتديت تلعبه وحسيت ان اتاتش ليه باي شكل من الاشكال؟ ده يعني ده وانا عندي 14 15 سنه ابتديت احس ان انا عاوز اكمل في المجال ده. يعني انا عاوز ابقى كونسرت بيانست وعاوز ابقى ميوزيشن. انا في سؤال، انا عندي ولدين صغيرين، في سؤال مهم جدا عشان كده بحب اساله، دور your parents ايه في الموضوع دوت؟ لان انا عارف ان ساعات في ناس بتبقى معاكسه وفي ناس بتبقى موافقه. لا والله هم my parents ما عرضوش خالص، وغير كده كمان my parents is not a musician. يعني هم انا ابتديت الموسيقى عن طريق خالي. خالي هو كان اماتشر ميوزيشن وكان نفسه حد في العيله يعزف بيانو، فعن طريقه هو يعني. انما my parents my dad and my mom يعني. بس صعب قوي انك تبقى طالع وهم ما يعرفوش حاجه في المزيكا، بتهيألي على الاقل بيسمعوا كويس. لا انا هقول لك على حاجه كمان. على الاقل سميعه. لا هقول لك على حاجه مضحكه، انا عمري ما والدي سمعني. مش معقول. والله يعني هي والدتي بس سمعتني مره في حفله، انما والدي عمره ما سمعني. انا بتكلم بجد. لا يعني مش معقول ان العالم كله سمعك ووالدك مش عارف يسمعك لسه. لا الله يرحمه بقى، بس يعني بس هو يعني I'm sorry. طيب قول لي، انا عايز نصيحه منك لكل رب اسره ويعني اللي عندهم ولاد، لو حسوا بانه عندهم قبول لحاجه زي كده يعملوا ايه عشان يشجعوا؟ لا يعني انت بتتكلم على هنا بشكل عام ولا بتتكلم على مصر؟ على مصر أكتر. على مصر انا بقول يعني ان هم ما يتكسفوش من الموسيقى الكلاسيك. يعني دي حاجه it's a very high level artistic. يعني اللي انت عملته النهارده يا محمد كان فيري شيك. ميرسي. يعني هو ده فن زي ما يعني هو فن لكل الناس، بس هو يعني هم في مصر واخدينه بشكل ان هو فن إليت للناس بس الهاي كلاس. بس والله يعني لو الواحد مخلص فيه، واحد فعلا عنده تالنت كويسه، يعني هتوصل لاي حد. طيب ممكن تقول للفيورز بس عشان يبقوا عارفين انت دلوقتي بتعمل ايه؟ بتدرس، بتشتغل؟ ما انا حاليا بعمل دكتوراه. بعمل دكتوراه في البيانو برفورمانس which I will start في سبتمبر الجاي. طيب ايه الخطوات الجايه بعد الدكتوراه او في خلال الدكتوراه؟ يعني بتمنى بقى ان انا استقر في هنا، او يعني ان شاء الله ممكن ارجع مصر. انا معيد في الكونسرفاتوار، فيعني عاوز يعني استقر بقى والاقي في شغل وتيتشنج يعني ان كولج وكده. ربنا معاك وربنا يوفقك. انا الحقيقه كنت فاكر ان انا بعرف مزيكا، بس بعد ما شفتك لا اكتشفت ان انا مين. لا شكرا. شكرا جدا. فرصه سعيده ومبروك لمصر ومبروك ليك، ويعني احنا فخورين بيك جدا. الله يخليك. انا ميرسي. We went to go see Mohammed Shams at Carnegie Hall. لا حاجة عظيمة جدا، يعني حاجة فعلا تشرف وموهبة عظيمة، وواضح ان هو دارس
جدا ويعني مستوى عالمي ما شاء الله يعني. He was really fantastic. I was very highly impressed with his performance. I've seen him for the past few years and I noticed a wonderful improvement, really amazing. I thought it was wonderful. I thought that Muhammad played his heart out and it was fabulous. Very well. He's incredible. I mean, from the really slow pieces, he's got enormous control. I mean, it was just magical. Bright future. I like the Ravel very much and the list. It was very intense, and he was playing solo for 2 hours, and everyone was really focused the whole time, so it was really beyond my expectations. I loved it, yeah. I loved it, yeah. My advice, if they really like it, that it takes a lot of work and perseverance in order to become like Muhammad. حاجة فعلا جميلة يعني ما حدش يقدر يعترض على النوعيات دي من الفنون يعني. He's amazing. I mean, just amazing. We had seen him a couple of years ago and were incredibly impressed, and tonight was just phenomenal. A true virtuoso. He could play pieces that very few people in the world probably had the skill level to play. I think he's rather unusual. He's, I would say, at a very high level, and I wish him a lot of luck. Returning customers from the previous interview that we had in the studio. Hi, Ms. Namet. أهلا وسهلا. نعمت حبشي. أهلا وسهلا. Hi, Ms. Susan Habashi. Susan حبشي. نزيه حبشي أهلا. أهلا بحضرتك. How did you enjoy the performance? Enjoyed it very, very much. Muhammad Shams did a fantastic job, Laladi. It was today. It was brilliant. His rendering of the Franz Liszt Sonata in the end was completely compelling and really engaging, and he was dramatic and exciting, and just as I think Franz Liszt would have been very pleased. That's amazing. That's a strong statement. Susan, do you think it was a message coming out of Egypt to the rest of the world by this performance? Just that we Egyptians should be very, very proud of him and champion him, because he's a very accomplished artist and deserves a stake in this world in this city which is so full of talent. He certainly is a very big talent, and I hope he makes it. I hope so too. Mr. Habashi, what do you think of Muhammad Shams? I thought he was fabulous. What he did tonight was on a very, very high scale, and he did it beautifully. He was strong when that was needed, and he was very gentle when the melody called for it. I think he's a great artist, and wish him the best in the future. Great. He chose very difficult pieces, which really called for a virtuoso artist. It was a heavy meal of music, right? Yes, he did not stint. I mean, he had Ravel. The Gaspard de la Nuit is one of the hardest pieces in the repertoire. And Franz Liszt, who was a great pianist, always composed the most difficult music because he knew he was the only one who could play it, or so he thought. Well, I would like to use the chance and follow up on your project in Egypt. And if you don't mind, if you can refresh the memory of our viewers about what you do in Egypt, Susan? Well, we help the Zabbalin in Mu'attam, and we actually have a sale of their
wonderfully made crafts coming up in May. Oh, you had one in December, right? We had one in December. We have another one coming up on the 5th, 6th, and 7th of May. It'll be at the Fifth Avenue Presbyterian Church, which is at 7 West 55th Street. And I hope we have a huge audience because we need to make a lot of money to keep the schools open. It's clearly a commercial, but I allow it. It's a commercial. For a very good cause. I know. But for the Zeppelin. Yes, I know. I'm just teasing them. I had a whole episode about, Good. I Get some more. Inshallah. Inshallah. I remember last time we talked in the interview that you, in the past years, you had some challenges and difficulties with the customs and shipping things. And are things getting any better? I think things are under control now. We've had our times because مهما كان, no matter what, it's a difficult project to ship about 25, 30, 40 boxes from Cairo, from the Mu'attam area, all the way to New York City and get through New York customs. It's a tall order, but we have very wonderful people here at this end who help us every year. God bless you and keep doing the good work. You're doing great. Thank you. Thanks very much. Thank you for having me. Thank you for the... Thank you. It was a wonderful evening. Thank you. So, Miss Brenda Repland, welcome to American Pulse. Thank you. How did you like the show? I liked it very much. He's a marvelous pianist, and he really chose a program tonight that showed off his prowess. Do you think he is a musician by nature? Did you feel that there things are coming out of him that are not academically proven or like studied in the past? Well, I think when you reach the level that he has, that must be there, you know. Topping off a program with a Liszt sonata, everything he did tonight had a very high difficulty level, and the Liszt was tremendous. So what do you think would be your advice for his next performance? I think a different type of program. I saw him in a program at Lincoln Center last year that was a more varied program. This program this evening was a very heavy program, very dark in many places. So I'd prefer to see some Chopin, some Beethoven. Beethoven has such beautiful piano sonatas. The Mozart he ended with was really tremendous. Yeah, it was really nice. Thank you for your insights, and we hope to see you again, Brenda. My pleasure.
welcome to American Pulse. Thank you. What's your name? Mahdi Harb. Mahdi Harb, what brings you here today? I'm here today to see Muhammad playing the piano here at Carnegie Hall for the first time, and it's the first time for me as well. So I take the chance and come from New Hampshire, me and my wife, to watch him. You've driven a few hours to come here. 6 hours, and he's a very friend of me, and his family also is with me in the same city, from the same city. What do you think about the performance tonight? Amazing. He's a very good person, and he has a great talent. How long have you known him? For over 20 years now. It's been a long time. Since the beginning, he was playing piano since he was like 6 years old or 5 years old. Wow, so he always had that talent, and he always knew at a certain level that this is the career that he wanted to proceed and go after, right? Kids in this age don't know how at certain level. They just do what they like to do. And once he get what he likes and found someone around him taking care of him, he excelled in it until so now. He's an artist. I think he's like number 1 or number 2 in the world now. I heard that before. Wow, I didn't know that. Yeah, and it's very rare to see an Egyptian pianist playing classic all over the world. Yeah. Well, what I noticed also from his playing is he feels every note he's playing. Because he loves it. When you love something, you excel in it. You feel it all the time. Do you have any advice to tell Muhammad Shams and for the future? Keep going and do what you like and what you love. When you give something and work hard for it, it gives you more. So I wish good luck for him too. And also, do you advise the little kids in Egypt, if they feel that they can excel in something, they should? I would advise the parents, if they see any talent in their kids, they have to polish it. They have to take care of it. Talent is the future in business even. It's talent and innovation. When you invent something, or if you're good in something and you excel in it, this is what take you beyond your what are you imagining? I felt tonight that because of the majority of the attendees were non-Egyptian, most of them were Americans, and I feel like there was a political strong message behind an Egyptian artist playing classical music, something about the Egyptian civilization. What do you think? Yeah, his fingers was pushing peace. His fingers were touching peace. This is the only political message I ever got. Have you been in a concert or in the show? Have you been there? Have you been sitting and listening? Yeah, I've been there the whole time. The ups and downs of the rhythm. When he takes you up, when he takes you down, he makes you calm, sitting in a chair for a long time. And then he grabs you again. Okay, peace can be within the fingers on one like Muhammad Shams, or in Muhammad Shams too. Yeah, we wish him all the best, and I see that you're very supportive of him, and keep doing that, and I hope we keep on finding Egyptian artists and Egyptian scientists and players and people that can really bring pride to our home country. And pride to humanity. Music is the language of the world. You can move in any rhythm, whether it's Arabic or American or British. Music is the language of the world. And I think it's also the language of peace. Of course. Of course. Thank you very much for coming to the show. Thank you for hosting me.
معانا هشام عبد الخالق. اهلا وسهلا. اهلا بيك. هشام، انت جيت النهارده تتفرج على محمد شمس وهو بيلعب؟ طبعا مش هفوت انه فنان مصري بيلعب لاول مره في كارنيجي هول، فده ايفنت مهم جدا، وكارنيجي هول قاعه من اهم قاعات الموسيقى الكلاسيك. مهم قوي ان ما فيش حد من اللي عملت معاهم انترفيوز اتكلم على كارنيجي هول، فادينا خلفيه كده عشان الفيورز في مصر يبقوا عارفين how important is this. كارنيجي هول واحده من اهم القاعات الموسيقى الكلاسيك في نيويورك تحديدا، ولعب عليها اهم عازفين العالم، مش بس بيانو، كمانجا ومغنيين وناس كتيرة جدا. يعني محمد يعتبر تاني مصري لعب في كارنيجي هول بعد أشرف سويلم مغني الأوبرا. ده طبعا شرف للمصريين وفخر للمصريين. أكيد طبعا، ومحمد فنان عالمي دلوقتي بيلعب في كل أمريكا مش بس في نيويورك. Very good. طيب هشام، أنا عارف إن أنت involved بشكل أو في آخر في performances تانية وحاجات زي كده، ممكن تدينا خلفية عن اللي بتعمله؟ احنا بنحضر اخناتون. مين احنا؟ احنا انا وهشام نزيه ومحمد متولي بنحضر اخناتون، قصة اخناتون ميوزيكال لبرودواي، هتبقى في 2016، ودي هتعتبر اول ميوزيكال فرعوني في تاريخ المسرح الموسيقي. دي طبعا هتبقى حاجة يعني قوية جدا. هل انتوا اللي بتكتبوا الميوزيكال وبتلحنوها؟ انا اللي كاتب النص الدرامي مع محمد متولي، ومحمد كاتب الاغاني، وهشام نزيه عامل كل الموسيقى. طبعا معلش هسألك تاني على البرودواي شو، لان انا عايز اعرف الناس اللي في مصر قد ايه برودواي شو دوت حاجة كبيرة جدا يعني. برودواي واحد من اهم مسارح العالم واللي بيقف على برودواي ده بيبقى له الشرف احسن ما يعمل فيلم في هوليوود، واغلب نجوم هوليوود بيجوا نيويورك يعملوا عروض في برودواي سواء ميوزيكلز او مسرحيات. ال 44 مسرح المعتمدين بتوع برودواي فخر لاي حد انه يقف عليهم، وفخر لينا انه الامريكان سمعونا اصلا ان احنا جايين نعمل ده. طبعا، بس احنا برضو عندنا تاريخ عريق، يعني متهيألي بيفتح لنا السكه وبيجبر الناس تسمعنا. طبعا، بس لو انت عامل مشروع مش كويس طبعا، او انت جايب مشروع مش قوي ما حدش هيسمع لك. طبعا ده اكيد. طيب انت دايما كنت بتطمح انك تشتغل في برودواي؟ طبعا، انا بفكر في اخناتون من 2002 وانا بحضر اوبرا عايدة الهرم، لانه قصة اخناتون قصة سكسي جدا للناس والجمهور، وزي ما انت قلت الحضارة المصرية الفرعونية طبعا بتبيع في اي حتة في العالم سواء سينمائيا او بتبيع لوحدها يعني. طبعا، وان انت تقدم لهم قصة اخناتون ونفرتيتي والمؤامرة اللي حصلت عليه، وبالذات ان اخناتون هو ابو الموحدين، اول واحد في تاريخ البشرية كلها قبل اي حد خالص يتكلم عن الاله الواحد. انا عايز ابص من بشغلك بمنظور تاني اللي انا بحبه شويه، يمكن المنظور البوليتيكال ايكونوميكال اوف ايجيبت. انا حاسس ان انت بتعمل دعايه بشكل مش هقدر اقول غير مباشر، ده شكل مباشر لمصر. طبعا، ومش مستني من حاجه من حد، احنا بنعمل ده حبا في بلدنا طبعا، وتقديم ان انت بتقدم اول مره في تاريخ المسرح الموسيقي اللي هم ناس سابقنا ب 650 سنه ضوئيه وعاملين كل القصص الموسيقيه، بس ما عندهمش ولا قصه فرعوني مع الاسف اتعملت ميوزيكال. هو طبعا يمكن مع الاسف اللي فات، بس من حسن حظك ان انت هتبقى اول واحد. الحمد لله. ده شيء كويس. طبعا. بعدين هم الصراحه هنا في نيويورك متحمسين جدا للمشروع، يعني انا بقالنا 2.5 سنين بنحضر العرض اللي هيتفتح في اخر 2016. الناس في نيويورك متحمسين جدا وزي كولد ات ايبك، مش انا اللي سميتها ايبك، يعني من اول يوم جينا فيه وقدمنا المزيكا وقدمنا العرض هم قال لك ده اتس ان ايبك بروجكت، فده طبعا فخر للبلد وفخر لينا وفخر كمصريين ان احنا بنعمل حاجه زي. احنا عايزين 90 مليون زيك يعني، مش عارف. اتمنى ان احنا يبقى عندنا كمان مسرح موسيقي، لان احنا عندنا ممثلين شاطرين في مصر. بس انا عايزهم يغنوا. طبعا شرف لمصر وشرف لينا اولادها اللي بيخرجوا بره مصر ولسه مصر في قلبهم وبيعملوا حاجات عشان تساعد مصر بشكل مباشر وغير مباشر. احنا عمرنا ما كنا بعاد عن البلد، سواء انا او هشام ومحمد اللي هم عايشين في مصر، او انا اللي انا عايش ما بين باريس ونيويورك، احنا دايما بلدنا معانا في كل حته بنروحها يعني. اهلا بيك وشرفتنا
وان شاء الله نحضر بقى لازم تدعيني في اول عرض ان شاء الله، ده اكيد، ونغطي لكم الايفنت اول الافتتاح ان شاء الله، وتبقى حاجه جميله لمصر باذن الله. اهلا وسهلا. ميرسي جدا.